Today we are learning page number 59 of Qaida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صادقين صادقين. مستمر مستمر. فيه فيه. خاشعة خاشعة. قدير قدير. قوة قوة. قديرا قديرا. له له. شهر شهر. قدير الذي قدير الذي. لهو له. شيبا السماء شيبا السماء. يشاء يشاء. قل صدق الله قل صدق الله. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.